mini vlog. عرفت راسي قصرت معاكم وبقيت كندير لكم بحال هاد الفيديوهات الزوينين، ولكن ان شاء الله غادا نرجع غير بشوية بشويه. اول حاجة كنديرها ملي كنفيق وكنصيفط الدراري للمدرسة هو كنحل الشراجم ديال الدار كامله. اليوم صباح الشتا والبرد، واخا هكاك حليت الشراجم وخليت الدار تنفس وتهوى. وكندير la vatérité، ضروري نحيدها عليا في الصباح باش ما كنساهاش، وضروري ما نعطر الدار كاملة بهاد الخلطة السحريه اللي déjà بارطاجيت معكم باش تبقى ليا ريحه الدار مفحفحه النهار كامل. وهنايا جيت دوزت واحد المسحة خفيفة ظريفة على الحمام، لانه كل نهار خاصني نمسحو، ومرة في السيمانة هو اللي كندير ليه التنظيف العميق. هذا زويون البنات من اكسيون، ما كيديرش شي حاجة ولكن غير كيخلي رويحه زويونه كتعجبني. وملي ساليت الحمام تا هو عطرته كيف ما بان لكم، وضروري ما نطلق شوية ديال البخور. انا كنتفائل بالبخور، ملي كنطلق البخور في الدار كيدوز عندي النهار زويون، واخا ما عنديش المبخره خسرت ليا، ولكن حتى حاجة ما كتحبسني مع البخور. المهم هنايا البنات درت شوية ديال هذا البخور، ودرت حتى شوية ديال اش كيقولوا ليها، ما بقيتش عاقلة، ديك الملونة. المهم قولوا لي نتوما شنو سميتها في التعليقات، هذيك اللي محبوبه وملونه. ومن بعد دزت درت الزيت لشعري، وهنايا دخلت الكوزينة جمعتها ديما حتى كنجمعها وندير الماعن يتغسلوا، عاد كنبدا نطيب ونبدا نوجد الغدا. المهم هنايا درت lavastoviglie، عمرتها اختي ودرتها تغسل، واخا كنغسلوها قبل ما كنعسو ضروري الماعن ديال الفطور كيتجمعوا. وهنايا درت l'arrosto di tacchino. البنات ديما كتسولوني على l'arrosto di tacchino، انا كنوصي عليه الجزار وكندير ليه الشبكة من عندي، حيت هو ما كتكونش عنده الشبكة. so نهار كنبغيه كنوصيه، كنقول ليه واش بغيت الفخاد واش بغيت الصدر، وكندير ليه الشبكة باش يصاوبوا ليا. المهم هنايا البنات هذه هي الطريقة ديالي ديال l'arrosto di tacchino، ساهله. كنطيبو شوية في الكاميله، عاد من بعد كنحلو كنقطعو طرانشات وكنديرو مع الخضرة في الفران باش يطيب زوين وكيعطيك داك ال gusto ديال l'arrosto. عرفتي راه كيجي بنين. وفي الماء فاش طيبتو في الكاميله ديك المريقه ديالو كنصوب فيها الروز، كيجي حتى هو بنين البنات، ما نعاودش لكم. وهذا ما كان، هذا هو كان غدانا، وهكا كيفاش كيدوز صباحي قبل ما كيجي وليداتي من المدرسه. وما تنساوش like و j'aime البنات باش يوصلكم جديد.